السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض حل مشكلة إن المعادلات مش شغالة عندي. زي ما انتوا شايفين في المثال دوت، إن نتيجة القيم بتاعة المعادلات طالعالي بالمنظر دوت، مش طالعالي القيمة بتاعتها. في حين إن أنا لو جيت مسحت ده كده مثلا وجيت أهوت أنا عايز أجمع القيم ديت، وجيت استخدمت معادلة الجمع العادية، دخلت هنا وقلت sum وعلمت عليهم كلهم ودوست انتر، بتطلع لي بالمنظر ده. ولو جيت مسحتها برضو كده، وحتى لو حبيت اكتبها يدوي قلت هنا sum وجيت علمت عليها كده ودوست انتر، برضو بتطلع لي بالشكل دوت. طب ايه سبب المشكلة ديت وحلها ايه؟ هو ده هيبقى موضوع حلقتنا النهارده. بس في البداية يا ريت ما تبخلش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ الحلقة على طول. طيب في البداية عايزين نعرف ايه سبب المشكلة ديت ونحلها ازاي. في الحقيقة في اكتر من سبب هنستعرضهم مع بعض، وهنعرف ازاي نحل المشكلة دي. طيب لو انا جيت وقفت هنا على الخلية ديت اللي فيها المعادلة ديت، انا واقف عليها بالماوس اهوت، لو جيت بصيت على نوع الخلية ديت هتلاقيها هنا تكست، وبالتالي عشان تعمل اي معادلة لازم تبقى نوع الخلية يا اما ايه جنرال يا اما نمبر. طيب يعني معنى كده لو انا جيت مسحت الخلية المعادلة دي كده وغيرت نوع الخلية، جيت من هنا خليتها نمبر مثلا كده، وجيت عملت المعادلة بتاعتي عادي ودوست انتر، هنلاقي المعادلة اشتغلت معايا عادي جدا. طبعا نقدر ناخدها ونسحبها على بقية الخلايا كده، هنلاقي المعادلة اشتغلت معانا زي ما انتوا شايفين كده. يعني معنى كده لازم نتأكد ان الخلية نوعها نمبر او جنرال، ما تبقاش تكست معايا. دي حل اول مشكلة تظهر معانا. طيب ايه السبب التاني اللي يخليها تعمل معانا كده؟ تعال نخش كده نشوف. انا عندي برضو هنا نفس الموضوع. طب لو انا جيت وقفت كده على الخلية وجيت عشان اشوف الخلية، هلاقي نوع الخلية نمبر. طب هي ما اشتغلتش ليه هنا؟ طيب هنا في مشكلة. ايه هي المشكلة؟ ان لو بصيت كده على المعادلة هتلاقي في قبل علامة يساوي في مسافة، عشان كده هو مش فاهم المعادلة. لازم قبل علامة اليساوي دي ما يبقاش في اي مسافات خالص. لو احنا جينا مسحنا اليساوي ديت المسافة ديت وجينا دوسنا انتر، هنلاقي المعادلة اشتغلت معانا. ده برضو سبب من الاسباب. يبقى اول سبب ان نوع الخلية تبقى تكست، تاني سبب ان مثلا يبقى في مسافة قبل المعادلة. طيب تعالى نشوف ايه الاسباب التانية اللي ممكن تخلي المعادلة بتاعتنا ما تشتغلش برضو. لو انا جيت هنا مثلا حبيت اعمل معادلة، قلت هنا بيساوي الكمية هنا في السعر ودوست انتر، برضو هنا ما اشتغلتش. طب لو جيت سحبت كده كله، مدياني المعادلة مش مدياني القيمة بتاعتها. طيب لو جيت بصيت هنا برضو هنلاقي هنا ايه نوع الخلية تكست. طيب لو انا جيت هنا وقفت على الخلية كده وعلمت عليهم كده وغيرتها خليتها نمبر، هنا ما اشتغلتش برضو هي. طب لو انا جيت كده وقفت على الخلية كده ودوست انتر، هنلاقيها اشتغلت. طب معنى كده هاجي اقف على كل خلية كده واروح جاي دايس انتر عشان تشتغل معايا؟ طب لو انا عندي بيانات كتيرة هعمل فيها ايه؟ لا، في حل تاني يعمل لنا الكلام دوت. طب ايه هو الحل؟ تعال نرجع كده ونرجع كده. هنعمل ايه؟ هنعلم عليهم كده كلهم مرة واحدة، وبعد كده هنيجي هنا من قائمة داتا هنخش على تكست تو كولوم ونتأكد ان هي معلمة على اول واحدة ديليميتد. بعد كده هنعمل نيكست ونيكست مرة تانية، وهنلاقي هنا الجنرال نتأكد ان هي جنرال. بعد كده هندوس فينيش، هنلاقي المعادلة اشتغلت معانا عادي جدا. طيب لو جيت اعمل هنا الاجمالي برضو، لو وقفنا هنا وجيت هنا على قائمة هوم وجيت هنا عملت سم ودوست انتر، طب عملت ليه كده؟ هنا عشان خاطر الخلية النوع بتاعها تكست. طب انا هغيرها مثلا لجنرال، ونيجي كده نمسحها ونعملها مرة تانية وندوس انتر، هنلاقيها اشتغلت معانا عادي جدا. طيب
نيجي نخش نشوف المشكلة اللي بعد كده. لو انا مثلا عندي جدول زي دوت وحبيت اعمل معادلة عادية، طبعا المعادلات ادي الخلايا اهي، النوع بتاعها جنرال، يعني المفروض تشتغل معايا عادي جدا. طب هنقول هنا يساوي، هنقول الكمية في السعر وهنضغط انتر، اشتغلت معايا عادي جدا. طيب لو جيت انا سحبت المعادلة كده هنلاقيها سمعت معانا مظبوط، ولو جيت عملت الاجمالي ودوست انتر سمع معايا مظبوط. طيب فين المشكلة؟ المشكلة هي المعادلات مسمعة مظبوط، مفيش اي مشكلة. طب لا، هو في هنا مشكلة. ايه المشكلة؟ لو انا مثلا جيت غيرت هنا الكمية خليتها مثلا 4 ودوست انتر، طب المفروض هنا القيمة تتغير معايا اوتوماتيك على طول، لان 4 في 100 ب 400 مش 200. لو غيرت اي رقم تاني ما بتسمعش، يعني معنى كده المعادلة ما بتسمعش معايا. طيب المشكلة هنا فين؟ المشكلة هنا ان احنا عاملين المعادلة مانيوال مش اوتوماتيك. طيب ازاي نخلي المعادلة اوتوماتيك؟ هي ممكن تكون اتغيرت من غير ما انت ما تاخد بالك، من اوتوماتيك لمانوال. طب ازاي بقى اغير المعادلات دي اخليها اوتوماتيك عشان تسمع معايا على طول بصورة تلقائية؟ طيب هنيجي هنا نخش على قائمة فورميولا، وهاجي منها هنلاقي هنا كالكوليشن، هنلاقي هنا كالكوليشن اوبشن، هنفتحها هنلاقي هنا متعلم صح على المانيوال. كل اللي هنعمله هنعلم صح على الاوتوماتيك، ولاحظوا معايا اول ما ادوس على الاوتوماتيك ايه اللي هيحصل في الجدول هنا. بصوا كده، اول ما ادوس هنا هنلاقي المعادلات سمعت اهي مظبوط معايا. يعني معنى كده لو انا جيت غيرت مثلا اي قيمه هنا هنلاقي بتسمع معانا زي ما انتم شايفين كده اهوت مظبوط. يبقى انت لما تيجي تعمل معادلة عندك كده وتلاقيها ما بتسمعش، اعرف على طول ان هي بقت مانيوال عندك، تروح تغيرها الاوتوماتيك من قائمة فورميولا. هتيجي هنا تفتح السهم دوت تخليها اوتوماتيك بدل من مانيوال. دي كده معظم المشاكل اللي ممكن تخلي المعادلات ما تشتغلش، فحبينا نعمل كده حلقة صغيرة كده وبسيطة عشان ايه نحل فيها المشاكل ديت، عشان لو قابلت اي حد فيكو يبقى عارف يحلها ازاي. اتمنى تكون حلقه النهارده عجبتكم، يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه، وانتظروني في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.